والكلابية هم أتباع أبي محمد عبد الله بن سعيد بن كلاب الذي سلك الأشعري خلفه وذهب مذهبه. وتقدم البيان كيف ظهر اسمه واختفى اسم شيخه الذي انتمى إليه بعد أن سلك خلفه واتبع مذهبه. وأصحاب ابن كلاب كالحارث المحاسبي وأبي العباس القلانسي ونحوهما خير من الأشعرية في هذا الباب. هذه شهادة أخرى وإنصاف آخر. المحاسبي الذي كان يحذر الإمام أحمد من مجالسته، وزميله أبو العباس القلانسي، ومن في معناهما من أتباع بن كلاب خير من الأشعرية في هذا الباب، خير من الأشعرية الكلابية في هذا الباب. هؤلاء أفراد هؤلاء خير من الأشعرية بالجملة، ولا يلزم من هذا أن يكونوا خيرا من الأشعري نفسه، بل من الأشعرية من المنتسبين إلى أبي الحسن الأشعري. وهذا إلى خير من الأشعرية في هذا. وإنكم هذا مرة ثانية أسماء الأحكام: كافر، مؤمن، إسلام، كافر، مؤمن، فاسد. والأحكام: الكفر والنفاق والإيمان. وهذا فكما كان الرجل أو فكلما كان الرجل، هذا الواو ليس بظاهر عندي، لو قال هذا بدون واو الأمر واضح. هذا افهم، هذا يكون الأمر هكذا، لكن مع وجود الواو ليس بواضح عندي. هذا فكلما كان الرجل إلى السلف والأئمة أقرب كان قوله أعلى وأفضل. منهم الأشعرية والكلابية وأفراد من الكلابيين كما تقدم. قد تراجع هذه العبارة، اجعل عليها استفهام.